السلام عليكم بنات. اليوم جيت الميركادونا لقيتها جابت الجديد في المكياج، جيت تكتشفوا معايا. جابت هاد ال primer للوجه كيوضع، كنديروه قبل ال foundation لتنعيم البشرة واطلاله ثبات المكياج، كيمنح واحد الاشراقه وكيغلق المسام مؤقتا، كيعطي واحد المظهر للبشره ناعمة ومتجانسه. السعة ديالو 26 ملي. بالنسبة لهذا الاحمر شفاه كذلك كيجي جميل ورائع، متناسق، درجاته ترابيه ودافئه، الوانه طبيعية تميل لل nude والبني والبرونزي، والثمن ديالو كذلك مناسب. بالنسبة لهذا ال correcteur و maquillage stick عندهم نفس الخصائص، كيتميز بواحد القوام كريمي كثيف، سهل الدمج، والتغطيه ديالو عالية الى متوسطه. يمكن استعماله ك foundation او contour او highlighter، مناسب للبشره العادية وكذلك الجافه، والثمن ديالو كذلك مناسب. الا جربتوهم ما تنساوش تخليو لي commentaire واش يستاهلوا ولا لا، وما تنساوش like و partage والاشتراك في القناة باش نبقى نشارك معكم اي جديد في منتجات اخرى، وشكرا.